السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. النهاردة موضوعنا عن الميس فاير. عايزين نعرف الميس فاير في أي سلندر. طبعا الميكانيكي العادي بيقوم بشوية إجراءات كده هنشوفهم دلوقتي، ولكن إذا أنت عندك البرنامج أو أي سوفت وير ونقدر نعرف منه الميس فاير في أي سلندر، يبقى أحسن من إن احنا نجرب بالطرق دي. خلينا كده، خليك معايا كده ونشوف. دلوقتي زي ما انت شايف كده، الطريقة دي بتبين معانا درجة الحرارة، فبنشوف درجة حرارة كل سلندر كده، ومنها بنعرف ان الميس فاير في اي سلندر درجة حرارته طبعا منخفضة. في الطريقة دي، ودي اللي يعني ما بننصح بيها خصوصا في السيارات الحديثة، انك بتشيل الكويل ويبقى عينك على الار بي ام، او بتسمع انت بودنك كده هل حصل فيه اختلاف ولا لا. اما بالنسبة لنا احنا بقى، فطالما عندنا السوفت وير وكده، فاحسن واسهل لينا ان احنا نخش على اهو اتش بي تيونر وعلى السكانر، وهنجهز نفسنا للتشانل ونكتب ميس، فتظهر عندنا هي الليسته بتاعت سلندر 1 وسلندر. عندنا طبعا في الكارنت ادي اهو سلندر 1 وسلندر 2 لغايه سلندر 8، والكارنت طبعا بيديك الميس فاير في اللحظه اللي احنا فيها او في التوقيت اللي احنا فيه الحالي. وفي اللي هو الهيستوري، بس طبعا احنا خلينا ناخدها كده ايه مرحله مرحله. فادي سلندر 1 دبل كليك عليه، و2 و3 وهكذا، يعني 4. يبقى احنا كده خدنا ال8 سلندر، حطينا الميس فاير في التشانل، وكده احنا نقفل بقى الواجهة دي ونشغل الموتور، نعمل سكان. هنا هتبدأ تيجي قراءات بتاعت الميس فاير. هيبين عندي اللي هو ميس فاير 1 سوري سلندر 1 الاسطوانة رقم 1 فيها حركة ترجع تاني. برضو في الاسطوانة رقم 6 والاسطوانة رقم 7، بس ايه حاجات يعني لا تذكر. يعني اللي واضح شوية ان هو في شوية حركة اللي هو الاسطوانة رقم 1 والاسطوانة رقم 2. فطبعا احسن لينا نوقف طبعا الاسكان ونروح ايه نجيب معانا كمان ايه اللي هو الهيستوري، عشان الهيستوري هيبين معانا الاجمالي بتاع الميس فاير من ساعة ما بدأنا نحرك السيارة ونتحرك بيها شوية كده. فيبدأ نبدأ كده نعمل سكان من تاني ونشوف الهيستوري اللي هو بيبقى متضمن الفترة السابقة من ساعة ما شغلنا السيارة، واللي هو الحالي بيتضمن 2 مع بعض. فهنا الرقم يبقى واضح، يبين عندك اهو 137. يبقى كده واضح ان السلندر الاولاني او الاسطوانة رقم 1 بتاعة الموتور مدية قراءة عالية، يبقى هو ده اللي هو فيه الميس فاير. ودلوقتي اذا حبينا نعرف منين جه الميس فاير، فناخد فكرة كده ان في ناحية عندك اللي هو الان، هتلاقي فيه اللي هو الداخل، يعني هتلاقي فيه هواء وبنزين. الهواء طبعا انت عارف ممكن تشيك على الماف سنسور او بس طبعا عشان السلندرات التانية الاسطوانات التانية شغالة كويس،
يبقى برضو ايه الموضوع ده لا مش مظبوط. يعني انت عندك ممكن الانجكتور اوكي الهواء، لا في هواء داخل السلندرات تانية وشغال تمام. يبقى هنا من ناحية البنزين ممكن تكون مشكلة في الايه في البخاخ، البخاخ الخاص بالايه بالسلندر ده او الاسطوانة دي. يبقى ادي الجنب التاني ان في عندك ناحية السبارك ممكن يكون الكويل فيه مشكلة، او السبارك بلاج نفسه يكون مثلا عايز يتغير. فيبقى ادي برضو ايه مشكلة تانية. فاحنا تحب يعني بتراجع على المشاكل دي، وان شاء الله تقع على يعني المهم ان احنا عرفنا في الدرس بتاع النهاردة المشكلة في اي سلندر من السلندرات عن طريق البرنامج. وبكده يكون انتهى درس النهاردة، ونلقاكم في درس تاني ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.